على أي الموضوع ديال اليوم راه بكل بساطة كما تيشير العنوان هو الموضوع غير بسيط تماما، ويمكن خصنا فيه اكثر من حلقه واكثر من حضور واحد باش نناقشوه. فتنتظروا الخوتي اللي عندهم. ها هو غزالي بعدا طلع عندنا دابا، الغزالي ها هو ضاف علينا، وتنعتذر على هذا الشيء هذا شويه العطب التقني، ولكن بغينا ننوعوا الاراء، بغينا ندخلوا الناس من مختلف ماشي تاع الاقطاب، لان حنا نتشابه كثيرا، وعرضنا على ناس هما اللي ربما تختلفوا معنا فراق في شي امور اللي هي قليله، باش يكون وجهات النظر مختلفه، وباش تكون هناك استفزاز للمعرفه وللنقاش والبحث الى اخره. لان لا احد منا يدعي ولا حتى يزعم حتى في الحلمه ديالو انه يمتلك الحقيقه، بل نحن في اطار هذه النقاشات وهذا الشيء اللي درناه في هذا البرنامج ديال المحاورات، نحن نبحث على اننا نبحث على واحد ماشي الحقيقه المطلقه، ولكن نبحث على مخارج اللي ربما تكون غير تشكل حد ادنى لهذا الشرائح والفئات والطبقات المتضرره من هذا النظام المغربي الراهن، وكذلك باش نحاولوا نقاربوا بعض الحقائق اللي طمسات بشكل ممنهج، ماشي طمسات عن الخطا، ما سقنا لهاش الاخبار كمغاربه عن الخطا، ولا ما سقنا لهاش يعني لا، انما هي سياسات ممنهجه وخطط اعلاميه ممنهجه ومقررات اكاديميه ممنهجه، هي حرب طبقيه مشنونه ضد الطبقات المستغله والمكتحه، باش ما تعرفش واقع وما تفهمش واقعها. بالتالي اللي ما يفهمش الواقع ديالو، ما عرفش التاريخ ديالو، ما يفهمش الحاضر ديالو، اذا ما يقدرش يحقق اي تغيير في اطار السيروره نحو المستقبل ولا ديك السيروره ديالو. على اي باش ما نطول شيء، اذا الموضوع اللي هو النظام السياسي المغربي اللي عنونت انا طبيعه البنيه ومصدر الشرعيه وامكانيات الاصلاح، لان بزاف الناس هنا بغينا حنا نقاربوا بعض المواضيع من هذه، نقاربوها مثلا نفهموا شنو هو هذا النظام هذا، منين تيستمد الشرعيه ديالو، واش فعلا عنده شرعيه اصلا ولا ما عندوش، ولا كان تيستمد الشرعيه ديالو من شيما نفهموه، كذلك نفهموا البنيه ديالو ديك واش هو بنيويا يقدر يتغير ولا ما يقدرش يتغير، ولا واش هو جزء من المشكله ولا هو واحد الاساس من المشكله غير نتاج للمشكله الى اخره. هنا تختلف الاراء، وغنحاولوا نديروا طالما معنا الرفاق دابا العدد محدود لحد الساعه، يعني نقدروا نديروا حتى 15 دقيقه في دوره اولى، ولما التحقوش الخوت الاخرين راه حنا يكون عندنا كفايه الوقت باش حتى انا تقدر ندير مداخله، وملي ندير مداخلتي انا نقدر نعطي واحد من الخوت يدير التسيير انذاك في هذاك المقطع هذاك. اذا غنبداو في هذا السياق هذا، وغنبداو المداخله مع الرفيق رشيد. تنتمنى يكون كاميرات صلاح تيسمعنا دابا وتنسمعوه، نجرب الصوت ديالو، حيت الا ما كناش نسمعوك بالكيت جرب بلا كيت كاميرات صلاح، تقدر تجرب بلا كيت وتهضر معنا نشوفوك واش غنسمعوك هنا. اذا كاميرا رشيد تبدا انت، والرفيق صلاح راه تيحاول يدير لنا الصوت ديالو. بدا انت. وكما تفضلت الرفيق كمال، الموضوع يعني صعب ومركب، يعني بمناحي متعدده، ف يعني اتمنى ان اكون موفقا في توصيل الفكره يعني هذه المره هذه. ماذا تعني الشرعيه؟ ماذا تعني الشرعيه يعني بمعناها العام وبمعناها الشمولي، وبعد ذلك سنقوم باسقاطاتها السياسيه. الشرعيه هي يعني الرضا والقبول، بشكل عام هي الرضا والقبول، الرضا والقبول بالشيء، بالوضع، بأي شيء من هذه الأشياء. وبما أننا يعني لا نتحدث عن الشرعية في شقها يعني العام أو حتى في مداها الفلسفي، وسنقتصر فقط على الجانب السياسي في هذه المسألة ونظام الحكم وما يتعلق بالدولة كبنية وكأداة
للمجتمعات أو للبنى الاجتماعية الإنسانية أو البشرية، فسأختصر حول هذا المفهوم. أولا نقول عن الشرعية فيما يتعلق بالدولة أو نظام الحكم بشكل عام يستمد شرعيته انطلاقا أولا عندما احتكمنا إلى سلطة المعرفة في هذا المجال إلى ما يسمى بالتعاقد الاجتماعي. ما معنى التعاقد الاجتماعي؟ التعاقد الاجتماعي هو ذلك الاتفاق المعلن التوافقي الذي نقرر على أساسه كيف نعيش وكيف نتعايش وكيف ندير الاختلافات فيما بيننا، بحكم أن الإنسان هو بطبيعته هو كائن اجتماعي، أي بمعنى النوع الإنساني أو هذا النوع البيولوجي الموجود فوق هذه الكرة الأرضية، يعني مع موجودات أخرى، مع جيران آخرين يعني يشتركون معنا ويستوطنون معنا هذا الكوكب من أنواع بيولوجية أخرى. الإنسان بطبيعته هو اجتماعي ولا يمكنه أن يكون إلا كذلك، وبالتالي طبيعته الاجتماعية هذه تفرض عليه أن يتعايش مع الآخر، وبالتالي مع هذا الآخر هنا تتحدد، بما أن التعايش مع الآخر هو ضرورة وجودية بالنسبة للإنسان، فمن هنا تتحدد معايير كيف نتعايش مع بيننا، وما هو حقك وما هو واجب عليك وما هو حقي وما هو واجب علي، بما أننا محكومون بهذه الضرورة الوجودية. إذن انطلاقا من هذه الإشكالية يعني يتحدد ما يسمى النظم الاجتماعية والنظام الاجتماعي، بما أننا محكومون كما قلت بأن نتعايش، ونحن لسنا كبعض الكائنات الأخرى التي تعيش منفردة وفرادى يعني ولا تتعيش داخل المجتمعات فقط في حالة التوالد والتكاثر هناك ترتقي، وبعد ذلك يعني تنتهي هذه العلاقة ويعيش كل واحد منفرد. الإنسان عكس ذلك تماما، الإنسان هو يعني المفروض عليه بأن يعيش في مجتمعات وفي بنى اجتماعية معينة. لماذا؟ لتعويض ذلك النقص الذي يعني يحقق له التواجد وبقاء النوع. ليس هو طرف أن نتعايش مع بعضنا البعض يعني مجموعين، ولكن هو ضرورة كما قلت في البداية، ضرورة وجودية، لأن الإنسان بطبيعته، الحيوان بطبيعته هو يتفوق على الإنسان في أمور غريزية كثيرة جدا: القوة الجسدية، السمع، الشم، الحس، إلى آخره من هذه الأشياء، السرعة إلى آخره من هذه الأشياء. الإنسان لا يتفوق على الحيوانات في هذه الأمور، بل هو ضعيف لهم. هذه المعضلات يتغلب على الإنسان بحكم أنه يعيش في مجتمعات وفي بنى اجتماعية يعني هكذا متكاملة ومترابطة. إذن من خلال هذه المقدمة على أننا يجب أن نعيش في مجتمع ما، هو ليس طرفا بحد ذاته، بل هو ضرورة وجودية للإنسان، وإلا الإنسان سينقرض. انطلاقا من هذا التقديم وهذا التمهيد نصل إلى ما هي البنى الاجتماعية، وهل البنى الاجتماعية يمكن أن تنبني على شرعية، وبالتالي ما هي هذه الشرعية، ولماذا هذه الشرعية، وما هي هذه الشرعية في حد ذاتها التي يمكن أن نبني عليها هذا المجتمع بهذه الشكلة، حتى يعني نحافظ على باقي النوع وعلى المجتمع، وأن يعني يستمر نوع البشر. من هذه النقطة يعني من هنا أبتدئ يعني في تفكيك هذه المفاهيم أو هذا المفهوم. بما أن هذه الشرعية أو الشرعية يعني ما معنى الشرعية؟ وهنا فيما يتعلق بنظام الحكم، ولماذا ضرورة وجودية نظام حكم؟ وما هو نظام الحكم؟ وعلى أي أساس يمكن أن نبني هذا الحكم؟ وبالتالي من أي أساس هو يبني مشروعيته؟ إذن نعود إلى النقطة الفارقة وأقول بما أن الإنسان هو بطبيعة كما قلت يعني محكوم بهذه الضرورة أن يتعيش مجتمع، هو يحتم عليه خلق
مجموعة من الآليات ومن الأدوات ومن المفاهيم لتأطير هذه العلاقة البينية بين الإنسان والآخر، بين الإنسان والمجموعة، بين الفرد والمجموعة، بين الفرد والفرد. هذه الأشياء تتحدد في إطار مرجعيات محددة ومفاهيم محددة تعتبر قيما: قيمة العدالة، قيمة الحرية، قيمة المساواة، التي يمكن يعني وضعها كلية في سلة واحدة، وهي القيمة الإنسانية أو القيم الإنسانية أو القيم الكونية. يعني في هذا الإطار ومن خلال هذه الأشياء يعني تتحدد ما يسمى هذا التعاقد الاجتماعي، الذي يجب أن يكون خاضعا لهذه المبادئ ولهذه الأساسيات لتحديد طبيعة هذا التعاقد الذي نتعايش عليه، والذي من خلاله سنفوض صلاحيات يعني فئة معينة وصلاحيات أخرى لفئات معينة ونؤطرها ونقننها تحت ما يسمى مفهوم الحق والقانون والعلاقة بين الحق والقانون. سأتي إلى هذا الموضوع لاحقا. طيب، تنجيو إلى مسألة ما يسمى الشرعية، رفيق كمال والرفاق جميعا، ويتفجر من خلال هذه الشرعية كما قلت من خلال التعاقد الاجتماعي. وهنا يتحدد الأساس الذي بني عليه هو التعاقد الاجتماعي. ما هو هذا التعاقد الاجتماعي الذي يمكن أن نعتبره شرعيا، ومنه كل الآليات وكل البنى المجتمعية التي ستأتيه بين مجتمع مدني ونظام الحكم وسلطة الحكم وإلى آخره من هذه الأشياء يستمد شرعيته. هنا يأتي التعاقد الاجتماعي الذي يمكن أن نصطلح عليه بالدستور. ما هو هذا الدستور وما هو هذا التعاقد الاجتماعي؟ التعاقد الاجتماعي هل هو نصاب عددي؟ هل هو يحتكم لمنطق يعني الأكثرية أو الأغلبية، أم هو نصاب توافقي؟ وإلى أي حد من حدوده يمكن أن نذهب في هذا التوافق؟ هل يمكن أن نتفق أنا وأنت الرفيق كمال والرفيق أحمد على أننا نخرج نخليو ضرب عباد الله ونعتبر هذا شرعيا؟ بما أننا اتفقنا نحن أغلبية أن نخلو ضرب وما نعرفش رابعنا أو خامسنا، بما أن نحن ثلاثة اتفقنا، فبالتالي نخليو ضرع والديه الكلب ذاك الآخر الذي يشترك معنا في نفس المجتمع وفي نفس الرقعة الجغرافية ويقتسمون. ما باغيش نقاطعوا. لا المهم اسمح لي كمراد رشيد، ولكن صلاح راه التحق بنا شيء جميل. راني عرفتك بغيتيش تقاطعوا كمراد صلاح، غير بغيت نفيريفي باش نعرفوا راه نسمعوا الصوت ديالك. تحياتي. انا راه قادر نحبس الميكروفونات ديال الجميع. تفضل اخويا رشيد، سمح لنا. لا العفو. اذا كما قلت هذا التعاقد الاجتماعي هل هو نصاب عددي ام نصاب توافقي؟ بالتاكيد انه هو نصاب توافقي وليس نصابا عدديا، بمعنى ان نتفق ولكن عن الحقوق وعن الواجبات التي من خلالها تتحدد العلاقة بين الأفراد أنفسهم وبين الأفراد والمجموعة أو المجتمع. هذه المسألة يعني بهذه الشاكلة وبهذا الأمر يكون هذا يعني تحديد مفهوم الحق الذي يقابله طبعا وينظمه ما يسمى القانون في مرحلة لاحقة. يجب أن لا يكون مخالفا أو مضادا لما يسمى القيمة الإنسانية أو القيم الكونية، لا يمكن، وإلا فإنه لا يمكن أن يعتبر حقا، ولا يمكن أن يعتبر قانونا، ولا يمكن أن يعتبر شرعيا. طيب، من خلال هذه الإسقاطات، بما أننا قلنا أن التعاقد الاجتماعي هو توافق، هو مسألة توافقية يتفق فيها يجلس يعني يحدد من خلال يعني تجمع أو جمعية تأسيسية أو لكل ممثلي ما يسمى الفسيفساء الثقافي والاجتماعي والإثني والعرقي لمجتمع ما.
يمكنش نقولوا هذه الوثيقه شرعيه وما جابولناش ممثلين ديال المسلمين وما جاناش ممثل ديال الملحدين وما جاناش ممثل ديال اللادينيين وما جاش ممثل من يمثل الصوفيه، ما جاش من يمثل المسيحيين، ما جاش من يمثل يعني الامازيغ، ما جاش من يمثل المغاربه الافارقه، ما جاش من يمثل كل هذا الفسيفساء الاثني والعرقي والثقافي الذي يشكل هذا مهما كانت يعني قوته يعني نسبته الديموغرافيه او في داخل ديموغرافيه المغرب، هو له الحق على نفس الدرجه وعلى نفس المستوى مع كل المكونات الديموغرافيه، لان الحق لا يخضع للمساومه، لا يخضع للمزايده، لا غير قابل يعني لربطه بالكتله الديموغرافيه. بما اننا حنا اغلبيه اذا ممكن نديروا زعزعه عقيده مسلم، ولكن المسيحي المغربي اذا مشى هضر على الاسلام ندموا للحبس، نقولوا له زعزعه المسلم. ولكن المسلم يبدا يساب ويقول هذوك اهل الكتاب وزوروه وما يخلي ما يدير، لا ما نديروش للحبس، لا السي، هذا ليس حق، وهذا بالتالي ليس قانون، هذه جريمه طبعا يؤطرها القانون. فباقي الجرائم التي ترتكبها بعض البنى التي تدعي على نفسها زورا وبهتانا اسم دوله، وهي ليست بدول بل هي تنظيمات ارهابيه ومافيات يعني للاسف اجراميه لا علاقه لها لا بفهم الدوله ولا بفهم الحق ولا القانون. اذا كما قلت، هل في المغرب الوثيقه الدستوريه في المغرب هل الامازيغ انتخبوا من ينوب عنهم كممثل ثقافي في مساله الهويه؟ هل الافارقه المغاربه الافارقه يعني اتوا بممثلين؟ هل الملحدين، هل اللادينيين، هل الصوفيين، هل الشيعه، هل السنه، هل مثلوا انفسهم يعني في الاطار، في اطار انتخابات جاء من ينوب عنهم وجلسوا تحت ضاوره وبداوا في التوافق في بناء يعني في تأسيس ما يسمى وثيقة التعاقد الاجتماعي على أساس التوافق طبعا دائما، وهذا التوافق يجب أن لا يكون متعارضا مع القيم الكونية والقيم الإنسانية. واش المغرب طرا هذا الشيء؟ ما دارش هذا الشيء. إذا من الأساس وثيقة التعاقد التي تسمى دستور بما أنها لم تخضع للعرف وللمسألة التوافقية والانتخاب ويعني بشكل ديمقراطي، وأن أولئك الممثلين انتخبهم الشعب يعني من خلال يعني انتخابات نزيهة يعني لمن يمثل هؤلاء يعني تلك الإثنيات وتلك العرقيات وتلك المجموعات الثقافية والعرقية الموجودة أو الفسيفساء يعني يعني بمختلف يعني في مختلف تمثلاته السياسيه والاقتصاديه والاجتماعيه والثقافيه والى اخره، جاءوا وجلسوا يعني في طاوله حوار او طاوله مستديره لكي يحددوا هذا النوع من الوثيقه الدستوريه او من التعاقد الاجتماعي. واش هذا الشيء طرا في المغرب؟ هذا الشيء ما طراش. ذاك ام6 ابا المانوني سير دور ليه شكون هاد الاحزاب؟ شنو هي الشرعيه اللي تمثلوا هذه الاحزاب؟ هي احزاب فعلا؟ هل تلعب الدور الحقيقي لمفهوم الحزب داخل البلاد؟ هل فتح المجال السمعي البصري يعني لكل فئات الشعب من اجل تاطير المواطنين، من اجل يعني اولا تعبئه المواطنين، من اجل دراسه هذا الدستور؟ هل وقع هذا؟ لا افترضنا كاع انتخبوه وهذا الشيء راه تيخص الناس من بعد يتجمعوا ويتوافقوا قبل ما يمشي يدوزوه الريفيروندوم الاستفتاء، تيخاص الناس يسمعوا الاراء المختلفه والاراء. واش وقع هذا الشيء؟ لا ما وقعش هذا الشيء. داروا له كلكم تميوت ولا احد لم يستطع لا دراسه ولا هم يحزنوا ولا شيء. بالتالي هذه الوثيقه في حد ذاتها هي غير شرعيه، هي غير يعني ما عندها حتى معنى. انا عيطت للسي احمد وقلت له السي احمد سير كتبوا لنا واحد الدستور، سير جمع ليه هذوك اخي شكون هاد خياتنا، شكون هاد، واش غادي يمثلوا فعلا هذا التيار، واش كيمثلوا كاع الفسيفساء الثقافي المغربي والاثني والعرقي؟ لا ما هكاك وصافي.
وحتى كاع الا كانوا كيمثلوا واش الناس استمدوا اوكي خرج عفوا يا زكو عفوا اخوان. فهل هذا الفلسفي يعني وقع هذا النوع من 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 من, من التوافق وهذه الاشياء هذه، واش قدروا يستمدوا الشرعيه ديالهم من خلال يعني هذه الانتخابات والشعب جاو فعلا الناس وقالوا لهم هذا عصيد هو اللي غيمثلنا، او بوغلي بلك حل ديال النهج ولا شي مصيبه كحلها راه هو اللي غيمثل هذه الجهه هذه، شي واحد من هذو. لا ما وقعش هذا الشيء، قالوا فلان وفلان وفلان وتجمعوا بداو تيكتبوا. وعلى علته المانوني صرح بعد ذلك على ان ليست هذه الوثيقه اللي هذا هي التي يعني تقدمت للقصر، وثيقه اخرى اللي صوتوا عليها الناس وقدموا لنا حاجه اخرى لا علاقه بهذا، ولا احد لم يرى لا التوقيعات على ذيك ديال ذوك الناس اللي اتفقوا على علته وقع فيه التزوير والتلاعب، ذلك ما يسمى ذلك الذي اتفق عليه حتى ذوك الناس اللي قبلوا على راسهم ان يساهموا في هذه الجريمه لشرعنه من لا شرعيه له بشكل غير شرعي طبعا، لانه لا احد لم ينتخبهم ولا يعني ولا شرعيه لهم حتى يمثلوا ويتفاوضوا حول هذه يعني مجموعه من الاشياء. هنا الرفيق هنا بالتالي هنا عندما نقوم باسقاط هذا المفهوم يعني في صيروره ما يسمى باش تعرف اخويا رشيد المداخله الاولى ديالك بقات لك دقيقه، لان دابا حنا كاينين احنا بعض الناس غادي يرجعوا عاوتاني. اوكي ما كاينش مشكل، بقات لك دقيقه باش تعرف راسك راه باش نقال لك باش اوكي، ولكن باقي نرجعوا لعندك عن دور دوره ونرجعوا. ما كاين مشكل. اذا هكذا هي الامور. بالتالي يعني الاساس الذي تنبني عليه ما يسمى الشرعيه التي تتحدث منها مفهوم الدوله، مفهوم السلطه، ادوات السلطه، اليات السلطه الى اخره من هذه الاشياء، هو بالاساس غير موجود بالمره. وبالتالي يعني النظام بحد ذاته هو غير، بما ان لا شرعيه له هو غير قانوني، وبما انه هو غير قانوني لا يمكنه وصفه لا بالدوله ولا بالسلطه ولا باي شيء من اخر، بل هو تنظيم اجرامي لا علاقه له لا بمفهوم الدوله ولا بالتعاقد الاجتماعي ولا بالنظم الاجتماعيه والسياسيه والتي يعني يمكن ان نؤسس عليها ما يسمى مجتمع في بنيته المجتمعيه. شكرا الرافق كمال وتحيه. شكرا كمرض رشيد، باقي نرجع لعندك. إذا تحية كمرض كمال، تحية صلاح، تحية كمرض رشيد الصراحة يعني فكك لنا يعني النظام المغربي بشكل دقيق وبشكل رائع، بشكل فلسفي إلى آخره. على أي حال أنا غادي نمر يعني ربما الكلمة ديالي غتكون توصيفية أكثر ما تكون فلسفية، على اعتبار أن النظام السياسي الملكي في المغرب هو نظام فردي شمولي متخلف. هذا نظام اللي تجاوزوا الزمان، وهو أقرب كما قلت يعني في التوصيف في المرة اللي فاتت، هو أقرب إلى مافيا منه إلى نظام سياسي، لحقاش كيشرف فقط على تنظيم الجريمة وتأطيرها وتقنينها. علاش؟ يعني في التعريف السياسة، يعني في تعريفاتها المتعددة ما كتنطبقش على هذا النظام الملكي في المغرب، لانه في اللغه معالجه يعني هي هذيك معالجه الامور والمشاكل اللي كتدور في البلاد، وهي يعني مأخوذه من هذاك الفعل ديال ساسا يسوسو. حنا كنعرفوا شنو هي ساسا يسوسو، يعني هي يعني تعديل، اصلاح الى اخره. وفي الاصطلاح كتعرف بانها راه هذيك رعايه شؤون الدوله سواء داخليا او خارجيا، اللي كيعني هذاك السهر على شؤون المجتمع وتنظيمه قانونيا ثقافيا اقتصاديا الى اخره، وفق
واحد العقد الاجتماعي اللي كان تكلم عليه الكامراد رشيد بواحد الدقه كبيره، اللي كيحدد هذيك العلاقه بين يعني بين شي نظام سياسي وشي ناس، الشعب ولا سموه كما نسموه كما بغينا، قاطع ولا يكون كما بغى يكون. يعني هي عباره عن على واحد يعني دراسه يعني لتقسيم هذيك الموارد الموجوده في المجتمع الى اخره عن طريق هذيك السلطه كما عرفها يعني هذاك واحد السيد سميتو ديفيد ستون. وهذوك يعني الواقعيون ولا الواقعيين يعني عرفوا السياسه بانها فن يعني يقوم على دراسه هذاك يعني الواقع السياسي والتغيير ديالو موضوعيا. النظام السياسي في المغرب يعني يعني كيرتكز على ثلاثه ديال العناصر، يعني صناعه يعني النخب السياسيه والاقتصاديه. يعني اولا من خلال شراء هذيك يعني الولاءات والذمم ومنح يعني هذيك الامتيازات اللي تكلمنا عليها على شكل رشاوى، يعني سياسه الريع الاقتصادي. ثانيا يعني اعتماده على تنظيم الفساد كخيار استراتيجي للسلطه واداه من ادوات الحكم. وثالثا القضاء على الرموز يعني اللي كتوفر يعني اللي كتوفر على ديك الشرعيه الشعبيه ولا ذاك الالتفاف الشعبي او ذاك يعني سميتو الدعم الشعبي، كما حصل يعني في العهود السابقه، سواء في العهد الخامس ولا في عهد الحسن، وكما يعني حصل معناه مؤخرا يعني مع قيادات يعني الحركات الشعبيه، سواء في الريف، سواء في جراده، سواء في زاكوره، واللي دائما كتبعها يعني دائما كتبعها واحد السلسله من يعني من الاعتقالات والتصفيات لهذيك الرموز اللي دائما يعني هذا النظام كيتعامل معها بواحد النوع اللي ممكن نسموه التصفيه. اذا هذا النظام اللي كنعتبروه نظام لا وطني لا شرعي، يعني هو تمكن من انشاء واحد العلاقه تبعيه يعني ليه من طرف معظم النخب السياسيه والاقتصاديه والثقافيه، اللي دخلت في هذيك اللعبه ديال السباق نحو الاستفاده من الامتيازات وهذاك الكوتات، يعني ديك الامتيازات المختلفه اللي كيمنحها هذاك التقرب منه، اللي كيعني هذاك يعني واحد كما كنسموه يعني في سميتو يعني في ثقافتنا ولا في حواراتنا ولا لا كنسموه الجين، يعني تدجين هذيك النخب على الحس الكابه كما كنسموها، الا كان من سواء كان من المثقفين، من الكتاب، من الناس المعروفين يعني يعني الناشطين سياسيا ولا المفكرين ولا المعنيين، حتى فنانين مغنيين الى اخره. يعني هذوك المحسوبين على حتى هذوك المحسوبين على الفن، حنا كنشوفوه كيفاش كيقصيهم وكيفاش كيطلع مثلا شي ناس اللي يعني ساقطين، تافهين، رديئين. يعني هذا النظام المافيوزي ما خلاش شي حاجه اللي يعني خلاها ممكن اننا نقولوا راه ممكن اننا نذكروه بها. هذا هو اللي
اللي كيعني انه حنا رحنا يعني ما رحناش مع نظام سياسي. في الوقت اللي يعني كيجي كيمنح بعض الامتيازات يعني الرمزيه، يعني لا ما كت يعني حتى هذوك السياسيين معناه اللي كيعتمد عليهم كيمنح لهم واحد الامتيازات رمزيه، ماشي شي معناه شي سلطه مطلقه اللي لا ما كتضعفش من هذاك ولا كتقلص من ديك الصلاحيات ديالو الواسعه، وكيعتمد دائما ديك سياسه الريع بحال منح يعني ديك الامتيازات في مجال مجموعه من المجالات، مثلا النقل، في مجال النقل داكشي ديال لاكريمات في الصيد البحري، استغلال المعادن والثروات الوطنيه. وهذا كيأكد على ان هذا النظام السياسي يعني في المغرب ما يمكنش يصطلح عليه معناه ما يمكنش نسموه حنا راه نظام سياسي، يعني بقدر ما يصطلح عليه هذيك يعني شي عصابه مافيا، عصابه منظمه، يعني عبر يعني سيرورته التاريخيه، يعني المثقله بالالتفاف على الاراده الشعبيه، كان دائما كينتج واحد يعني ذاك اسلوب يعني العصابات والمافيات، يعني في تعامله مع سميتو مع الحركات الشعبيه، في تعامله مع الاراده الشعبيه الى اخره. يعني عبر يعني تاريخ هذا النظام، سواء في من 1956 يعني ما يسمى بالاستغلال او الاستقلال، يعني هاد الملوك كلهم استعملوا يعني جوج ديال الادوات يعني رئيسيه للحيلوله دون انتشار التعبئه الجماهيريه. الاولى هي تقديم بعد تنازلات، او كيوهموا انهم راه مقدموا تنازلات من حين من حين الاخر، وهذيك يعني والادوات يعني ديك اللي بغيتي تقول ديك يعني الاداه الثانيه في سميتو بعد يعني تولي، بعد ما ولا هذا محمد ساكس ولا ما عرف شنو، اعتلاء بارونيه المافيا. انا كنعتبرها ما كان لا عرش ولا هذا. بعد ما اعتلى بارونيه المافيا يعني في المغرب، اعتمد واحد الاصلاحات كما كنقولوا نيو ليبراليه على نطاق واسع، خلقت يعني واحد فرص ديال الاغتناء المالي والجشع الراسمالي، ساهمت في تعزيز داك الزواج العرفي بين السلطه والمال، ولا هذيك العلاقه الشاده بين الملكيه والنخب يعني الاقتصاديه والسياسيه. هذه العلاقه الشاده فرزتنا داك ما يسمى بالخوصصه ولا الخصخصه ولا الخص ولا ما عرف كاع شنو، يعني ما يسمونه هما يعني بتحرير الاقتصاد، يعني في لغه الراسماليه الجشعه، وتحرير التجاره، تعطيل يعني هذيك القيود الاداريه، يعني باش يلعبوا كيف ما بغاو، او يعني قلصوا هذيك القيود الاداريه. وما ما صاحب ذلك من تراجع الدوله يعني المافيوزيه على الدور الاقتصادي والتخلي عن مسؤولياتها في مجال الحقوق والخدمات للمواطنين، ما يسمى بالاصلاحات اللي اعتمدها محمد ساكس. كان يعني دائما هو المستفيد الاول من هذوك الحلفاء والنخب اللي معناها كتستفيد من الملكيه بشكل تلقائي، وهذوك العائلات الثريه، بما في ذلك بعض الاوساط المعارضه للنظام او كانت على الاقل معارضه للنظام الملكي، التي تدرك ان مفتاح
يعني مفتاح النجاح الاقتصادي دائما كيرتبط بهذاك التقرب من هذا الملك. هاد النخاب لا يمكن يعني الاستمرار في حصد الارباح الماليه لو ما كانش هذيك الحمايه اللي كيقدمها لهذاك يعني هذا القرب من هذا النظام المافيوزي، مثلا في مجال المحروقات. كامراد احمد بقات لك دقيقه باش تكون على بالك صافي، باقيين نديروا الروح. مثلا في مجال المحروقات حنا كنعرفوا كيفاش انسحبت الدوله يعني من هذاك الدور، يعني اللي الدور ديال سميتو، الدور ديال المراقبه، وخلات الاسعار يعني في هذوك اليد ديال التماسيح ولا التعابين ولا ما عرف كاع واش كيسموهم. على اي حال تحيه لكم جميعا، ونفتحوا المجال، ولا كان بقى الوقت مازال نكمل. تنظن بقى عندنا الوقت، لان انا كانوا ضيوف غيكونوا اكثر، دونك غيكون باقي عندنا الوقت نديروا ديك الدوره الاولى ونديروا عاوتاني ديك الدوره الثانيه، وفي الثاني نهزوا الثاني نقرقوا مسمار الربح. تحياتي.